اللجنة المنظمة للماتش الودي اللي غادي يجمع المنتخب الوطني الاول بناغيرو البحريني نهار الخميس 9 اكتوبر الجاي في ملعب الامير مولاي عبد الله في الرباط مع 8 ديال الليل، علنت ان عملية بيع الوراق ديال الدخول غادي تبدا نهار الاثنين الجاي مع 9 ديال الصباح، وبنفس الاثمنه ديال الماتش اللي فات قدام منتخب النيجر. الاثمنه تحدات في 100 درهم للدرجة الثالثة، 200 درهم للدرجة الثانية، 300 درهم للدرجة الاولى، 1000 درهم لصالون الضيافة، 1500 درهم للمنصه الشرفيه VIP، 2000 درهم للمنصه الشرفيه العليا VVIP، 20000 درهم للمقصورات الخاصة skybox. اللجنة اكدت باللي الورقة هي الوسيلة الوحيدة باش تدخل الملعب، سواء للكبار ولا الصغار، وغادي توفر للجماهير بزاف ديال الخدمات بحال عرض تيشورتات المنتخب ووسائل التشجيع، وزيد عليهم مقاصف باش تشري الماء والمشروبات والحوايج الخفيفة. واكدت اللجنة على جميع الانصار يحترموا التعليمات التنظيمية وارقام الكراسة باش يبان التنظيم في احسن حله في هذا الحدث الرياضي الكبير.